هنشرح في الدرس دوت حاجة جديدة. اشتغل على السينما 4 دي من خلال الافتر افكت. فهنعمل اول حاجة نفتح هنا اللاير فوق ونيو. هنلاقي هنا سينما 4 دي فايل. هنفتح سينما 4 دي فايل ونعمل سيف للملف بتاعنا في اي مكان. لما بنعمل سيف بيفتح لنا السينما 4 دي. من خلال السينما 4 دي بيظهر لنا على الافتر افكت شكل السينما 4 دي نفسه، زي ما احنا شايفين كده. شكل السينما 4 دي ظاهر عندنا في الافتر افكت. طيب، هنيجي هنا نبتدي اول حاجه نعمل تكست. بعد ما بنعمل تكست بقدر اغير التكست، ممكن اغير الفونت، اقدر اخليه بولد واقدر اغير الفونت خالص. طيب، عندنا هنا قائمه فوق الاكسترود. بدوس بالسهم بتاع الماوس بتاعي دوسه طويله، بنختار الشكل الاكسترود، بدوس اكسترود وبروح جاي ماسك الفونت وحطه تحت الاكسترود. بيظهر لي سهم لتحت كده، اروح سايب الماوس بينزل تحتيه ويتحول الفونت ل 3D زي ما احنا شايفين كده. باجي هنا اقف على اوبجكت وببتدي ازود الاكسترود بتاعه. عندنا هنا الارقام 1 و2 و3 في الكيبورد، اقدر اتحرك بيهم. رقم 3 اقدر الف حوالين الفونت، ورقم 2 اقدر اجيب الفونت يمين وشمال او ازوم، ورقم 1 نفس النظام. تقدروا تجربوهم. هنيجي هنا من الريندر سيتنج نحدد المقاس بتاع الفيديو بتاعي. انا بشتغل HD 1920 في 1080. وباجي هنا من عند الافكتس بختار الاختيار ده واعمل ريندر سيتنج. تمام، هو كده ظبط لي المقاس ان يبقى 1920 في 1080. باجي احط اضاءة لايت سبوت لايت واحط سبوت تاني، يبقى انا كده عندي سبوتين. برجع واحد لورا وبرفع التاني لفوق وببعده عن الفونت، اخليه يطلع لقدام عشان الفونت يبان عندي. وبروح حاطط بلان تحت الفونت من هنا من الايكون دي، وادوس كنترول ار او كوماند ار عشان اشوف ريفيو ريندر بيطلع قدامي بالشكل ده. بعلي الفونت شويه واعمل كنترول ار او كوماند ار عشان اشوف ريفيو ريندر. بلاقي في شادو حصل تحت الفونت بسبب الاضاءه. لو انا عايز اعلي الشادو بعمل ايه؟ بقف على اللايت اللي فوق عشان هو اللي رامي اضاءة على الفونت، وباجي عند شادو وبخليه اريا وادوس كوماند ار. بلاقي ان الشادو تقل معايا. باجي هنا من على الشمال تحت بفتح الماتيريال بتاعتي واغير من هنا اللون. ولو انا عايز اعمل ريفلكت واقدر اقلله من قائمة ريفلكت واقلله مثلا اخليه 24 او 25، واسحب الماتيريال بتاعتي احطها على الفونت واعمل كوماند ار. اهو الماتيريال هنا ظهر فوق، واعمل كوماند ار او كنترول ار عشان اتفرج على البريفيو ريندر بتاعي بيظهر معايا بالشكل ده. ممكن اعلي الريفلكت بتاعي اخليه مثلا 80، واجي ادوس بردك كوماند ار او كنترول ار عشان اشوف بريفيو ريندر بلاقيه بالشكل ده. هاجي هنا عايز بقى اشتغل على اللي انا عملته ده على افتر افكت، بعمل سيف عادي. يا اما ادوس كوماند اس او كنترول اس، او من فوق هنا من قائمه فايل بدوس سيف عادي خالص بيتسيف معايا. واروح للافتر افكت الاقيه موجود هناك زي ما كنت عامله في السينما 4 دي، هو زي ما احنا شايفين كده. اجي اعمل كاميرا عشان اشوفه والف بيه. اوكي، طلع فوق، هقدر اسحبه كده من فوق لتحت واتفرج عليه كمان واعمل روتيت. باجي هنا من قائمة الريندر واختار الفاينل ريندر بيظهر معايا الشكل ده، واقفل الايكون ديت بيظهر معايا الشكل الفاينل النهائي. ممكن هنا ازود اعمل كارا كوركشن واعمل كيرف واعلي هنا واقلل هنا ويبقى ده الشكل النهائي بتاعنا.
احنا كده يبقى خلصنا التولز بتاعه الافتر افكت كلها. من الاسبوع اللي جاي ان شاء الله هنبتدي نعمل ستايلات على الافتر افكت، هتبقى فيديوهات منفردة مش تعليم للافتر افكت. احنا هنبتدي بقى نشتغل بالتولز اللي احنا اتعلمناها، ومن الاسبوع الجاي هنبتدي نعمل فيديوهين، فيديو لستايل افتر افكت حاجة جديدة نبتدي نشتغل عليه ونشوف تطبيقات الناس. والمفاجأة بقى ان احنا هنعمل جروب تاني للسينما 4 دي، هنبتدي فيه كورس للسينما 4 دي، ونبتدي نشتغل ان شاء الله على السينما 4 دي، ونحاول نشتغل على الاتنين مع بعض ونقدر نربط الاتنين مع بعض في وقت واحد. واشوفكم ان شاء الله الاسبوع الجاي. السلام. لو قابلتك اي مشكله في الافتر افكت اكتب لنا على الوول في الجروب واحنا تحت هنحلها لك في كومنت. علشان تتابعنا اعمل سبسكرايب على اليوتيوب، ولو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير.